السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحياتي لحضراتكم جميعا. الفترة الأخيرة تلاحظ حجم كبير من الاحتكاك المتعمد من الوافدين بالمصريين والمصريات على مواقع السوشيال ميديا لفظا و... واحتكاكات مباشرة في الشارع، في المترو، وفي أماكن متفرقة بشكل متعمد وممنهج. واضح إنه هو ممنهج لأنه هو بيتزايد مع اقتراب انتهاء الفرصة بتاعة توفيق الأوضاع أو تقنين الأوضاع. فكل ما بنقرب، كل ما وتيرة العنف والاحتكاك بتزيد في الشارع. في المترو ستات بتتخانق وبتتلفظ وبتتطاول في الشارع، ستات مش عارف بتتخانق، والموضوع كله جاي من الستات في الستات يعني أكتر. وحجم الجريمة أصبح ظاهر جدا وجلي، يعني كالشمس في كبد السماء. يعني دايما بنشوف دلوقتي سلاح ابيض، وبنشوف مخدرات، وبنشوف ممارسات لا اخلاقيه موجوده بممارسه الاعمال المنافيه للاداب العامه. والكلام ده احنا شهود عيان عليه، يعني مش بنتكلم في كلام مش مظبوط. ويا ريت بنناشد سيد معالي وزير الداخليه، سيد اللواء وزير الداخليه، يعني الموضوع بقى شكله يا معالي الوزير، ونقول اماكن بعينها. في فيصل تحديدا الموضوع بقى شكله غريب، في اعمال منافيه للاداب عيانا جهارا نهارا ولا تخفى على احد. وحضراتكم الجهات اكيد يعني عندها معلومات كافيه. فيعني فين الاجراءات اللي تضبط هذا الكلام ويعني المواضيع داخله في يعني ده امراض، وطبعا الممارسات اللي هي شبه دي بتكون سبب لنقل امراض كثيره، منها امراض يعني عافانا الله منها، الايدز وما الى ذلك. فشباب مصر مع يا سياده اللواء، شباب مصر يا دوله رئيس مجلس الوزراء، الموضوع رايح فين؟ فما علينا. ممارسات لا أخلاقية، سلاح أبيض، تجارة مخدرات، جرائم نفس، جرائم أموال، احتكاكات في الشارع بتتزايد، نبرتها بتعلى كل ما بنقرب من نهاية فترة التقنين وتوفيق الأوضاع. الوضع طب إيه المطلوب؟ يعني هل نذهب إلى اشتعال الموقف ما بين المصريين والوافدين في الشوارع وتحصل شرارة، فنبقى في موقف حرج كدولة إن في أزمة ما بين ناس وعنصرية والكلام ده؟ ولا هنفضل كده لحد إمتى؟ الوضع بقى شكله ممنهج، في احتكاكات والناس ما بقتش متحملة اللي بيحصل، في تحريض على الدولة واضح في الإنترنت وفي على مواقع التواصل الاجتماعي على الدولة وعلى رئيس الدولة وعلى يعني في كمان وصلت لمرحلة انهم بيحرضوا المصريين على التظاهر والتجمهر ونزول الشارع، الوافدين سواء كانوا من الخارج او من الداخل. فايه يعني يا معالي الوزير، يا معالي وزير الداخلية، يا سيادة رئيس مجلس الوزراء، يا دكتور مصطفى، يا جماعة الوضع يذهب إلى يعني إلى حافة الهاوية. يعني نرجو أن تكون الحكومة أكثر رشدا في التعامل مع هذا الموقف. الناس دي بتتعامل بشكل ممنهج للذهاب إلى إشعال الموقف في الشارع. يعني الموضوع واضح جدا ان في احتكاكات ممنهجة علشان يحصل صدام على الارض في الشارع ما بين الوافدين والمصريين، ونحن يعني في غنى عن هذه المهزلة. رايحين فين يا دكتور مصطفى، يا وزارة الداخلية؟
يا جماعه، يعني احنا بنحذر ولامسين، احنا في الشارع وشايفين، احنا مع الناس وسامعين ومحتكين. يعني بنحاول ننقذوا الموقف قبل ما يكون في اي نوع من انواع الاشتعال والاحتكاك اكبر من كده. البلد ما تتحملش اي زعزعه واي مشاكل داخليه نهائي. والناس دي، في ناس عايز تركب الموجه، وفي ناس بتحرض على كده، وفي ناس بتدفع الى هذه الامور دفعا. والممارسات الاجراميه اللي بتحصل، وعارفين ان الشرطه واجهزه الشرطه بتاخد فيها اجراءات وبتقدر وبتضبط، لكنها اصبحت ظاهره، ظاهرة وبقت على وش المية وخلاص، بقت جهرا نهارا، وسرقة ومحلات ذهب واغتصاب وجرائم نفس وجرائم لا أخلاقية ومخدرات، والمواضيع يعني بقت صعبة، وإصلاح أبيض. والناس ما بقتش، بقى الناس بقت بتحذر بعض، بتقول اقفلوا بيبان البيوت قبل ما تنزلوا، ولما تخرجوا، ولما تناموا، ولما تعملوا. احنا ما كناش عايشين كده. يعني الناس بتحتقن، الناس محتقنة خلاص. مش كده يعني، لازم نوضع حد لده. لازم قرارات اكثر حسما، ولازم قرارات اكثر حسما، ولازم الناس دي تمشي. يعني فينا ما يكفينا. يعني احنا كشعب فينا ما يكفينا. على كل دولة ان تتحمل مسؤوليتها في رعاياها. خلاص، خلاص، لا مجال للمجاملة. يعني مصر والشعب المصري يستغيث، فلا مجال للمجاملة. الاوضاع رايحه على حافه الهاويه، والناس ما فيهاش نفس، والاقتصاد فيه مشكله كبيره، وما عندناش استعداد ندخل في ازمه تودي البلد لمشكله اكبر من كده. يعني الناس عايشه بالكاد، فايه يعني؟ وبعدين نسمع بقى اصوات من بره بتقول اصل مصر فيها تفرقه عنصريه، ولا دعوات عنصريه، ولا اعمال عنصريه، ولا حرب شوارع، ولا معارك في شوارع، ولا الكلام ده. يعني احنا في غنى عنه، احنا في غنى عنه. ما كل واحد يشيل شيلته. انا مش فاهم في ايه المشكله. يعني ايه المشكله لما بنقول كل واحد يشيل شيلته؟ ما السودان فيها اماكن امنه، يروحوا يقعدوا في بلادهم. ما بتوع سوريا ما خلصنا خلاص، مفيش حرب. اوروبا قالت مش هناخد سوريين تاني. اشمعنى احنا؟ انا مش قادر افهم ايه الضريبه يعني. ايه اللي مستفيدينه منهم غير دلوقتي مصايب اهو، وامراض وكوليرا وبتاع ده، ايدز، ومش عارف يعني الواحد مش عارف يعدد الكلام، وجدري قرود. وبعدين طيب، وبعدين يعني احنا بقينا خايفين عيال تروح مدارس ولا ننزل الشارع. ايه اللي بيحصل؟ يعني ما هو مش معقول كده. يعني كفايه كده. مستنيين تقنين مين؟ مفيش تقنين. اتفضل يا باشا، مع السلامه، خلص الكلام. ما فيناش المصريين مش عارفين يقعدوا في بيوتهم. خلاص، فاتقوا الله فينا شويه بقى.